السلام عليكم. سمحوا لي بزاف تعطلت عليكم لان الوقت ما كاينش حتى التفاعل قليل. عاونوني بالبارطاج بلي سبسكرايب لان كل ما كنشوف الناس كيشوفوا بزاف فيديو ديالي كيزيد هادشي كيزيد يحفزني باش انني نلوح بزاف ديال لي فيديو في السيمانه. دونك غادي نبدا بفونكسيون تكنيك اللي بزاف ديال الناس قالوا لي عافاك ديرها. المهم غنقسمها لثلاثة ديال لي فيديو لانها شويه طويله والوقت ما عنديش بزاف باش انني نبقى نسجل ونمونتي كياخد لي وقت بزاف. دونك غنبدا دابا غير بواحد البارتي من بعد غنكمل الباقي. دونك غنبداو باول حاجه كما ديما هي الديفينيسيون ديال الفونكسيون تكنيك سي لا برودكسيون. المهم فونكسيون تكنيك هي لا برودكسيون، كتسمى فونكسيون تكنيك او لا فونكسيون دو برودكسيون، c'est-à-dire la transformation des inputs اللي هما الماتير بروميير اللي كنا شفنا في اول شابيتر او output، بمعنى انك تحول الماتير بروميير لبرودوي فيني. هذه هي لا برودكسيون، انك تشد الماتير بروميير كتحولها لبرودوي فيني، يعني مواد اوليه كتحولها لواحد المنتوج. دابا نشوفوا لي زوبجيكتيف ديال الفونكسيون تكنيك اللي هي البرودكسيون. شنو هما الاهداف ديال هاد الفونكسيون هادي؟ Généralement, l'objectif de l'entreprise, c'est de produire des biens ou services. Mais il ne suffit plus car la connaissance préalable du marché et des normes de qualité et de quantité requis est nécessaire au lancement de tout processus de production. La fonction production doit réaliser 5 principaux objectifs. قالك عامة الشركة الدور ديالها هي أنها كتنتج سوا دي برودوي ولا دي سيرفيس، ولكن هادشي ما كافيش لانها كيخصها تعرف ديجا المارشي شحال، يعني الكاليتي اللي باغي الكليان والكونتيتي اللي كيشري. فما يمكنش مثلا هي تنتج لينا واحد الكونتيتي كبيره وتباع فيها يلا النص، داك النص الاخر تيبقى يخسر، هتبقى هي خاسره فيه. دونك كيخصها ديجا تعرف شحال الكونتيتي اللي غتبقى تصنع في النهار، يعني شحال كيتباع في النهار باش هي تصنع على حساب الاستهلاك بطبيعه الحال باش ما تخسرش. وقال لك باللي الشركه باش تصنع كيخصها تحقق واحد الخمسه ديال لي برينسيپو اوبجيكتيف. قبل ما نقرا لكم هاد لي زوبجيكتيف نعطيكم اكزومبل بواحد البنت. دابا البنات يفهموا هاد الكور مزيان ملي نعطيهم هاد ليكزومبل هذا. البنت ملي كتبغي مثلا تصاوب شي حلوه، اول حاجه كتشوف واش الماتيريال اللي غتصاوب به الحلوه واش كاين طاوه ولا الماس وشوف هي شنو تحتاج. اول حاجه كتحط داك الماتيريال قدامها وكتشوف شنو اللي ناقص، هذه الاولى. ثاني حاجه كتشوف المواد، لي زانغريديون، يعني المقادير اللي غتصاوب بهم ديك الحلوه، واش مازال ما سالتش ليهم الصلاحيه. باغ اكزومبل تستعمل الحليب، تشوف الحليب واش خسر اولا مازال ليه الوقت، غتشوف الطحين، غتشوف كاع داكشي اللي غتحتاج، غتشوف الكاليتي ديالو مزيان. وبطبيعة الحال باش تعرف الكاليتي واش زوينة كيخصها اصلا تكون ديجا شرات الماتيغ بروميير ديال الكاليتي مزيانة. ميمكنش مثلا تمشي تشري حليب خاسر وتقول لي يلا خسر، يعني نورمالمون شريتي خاسر راه كان ديجا خاسر. يعني كيخصك تشوفي واحد مول الحانوت اللي يبيع ليك الحليب اللي هو زوين طري مازال جديد، ماشي اللي يبيع لك حليب قديم. اوكي، غنجيو لو ديلي. بحكم ان البنت يعني ما تابعها والو، يعني ما كاينش لا يقول لها سربي لي راني باغي ناكل ديك الحلوه اللي كطيبي. ما نعطيش اكزومبل على البنت اللي باغا طيب الحلوه. المهم حتى نعطي اكزومبل على الشركه عاد نهضر في لو ديلي. وبالنسبه لوكو نهضر على البنت لان البنت ديما غتبغي تصنع حلوه بواحد التكلفه قليله، يعني ما تبغيش تخسر بزاف في ديك الحلوه اللي غتصاوب، تبغي تقام عليها رخص. والفليكسيبيليتي راه نعطيها في ليكزومبل ديال الشركه. دونك دابا غادي نرجع للشركه من بعد ما ساليت ليكزومبل ديال هاد البنت. اوكي، عندنا objectif de capacité. L'entreprise doit être bien équipée avec des moyens nécessaires pour faire face à la demande. يعني الشركة كيخصها تكون متوفرة على الماتيريال اللي بيه غادي تنتج لينا داك البرودوي، يعني خصها تكون قادرة على الانتاج ديال داك البرودوي. ماشي مثلا عندها واحد جوج ديال لي ماتيريال خدامة بيهم خسر واحد تبقى اون باني تبقى مزيرة، لا خص يكون ديجا الماتيريال واجد. لي تكنيسيان داروا ليه الاصلاحات اللي خصهم باش يضرب ليهم اطول مده وزيد وزيد. عندنا اوبجيكتيف دو كاليتي.
pour être compétitif, l'entreprise doit améliorer la qualité pour assurer un bon niveau de qualité requise par la clientèle et vise à améliorer en permanence. بمعنى ان الشركة كيخصها باش تكون شركة منافسة، كيخصها ديما الكاليتي ديال البرودوي ديالها يكون طالع، لان اي واحد ما يبغيش يشري واحد البرودوي اللي الكاليتي ديالو طايحة، وكيخصها تكون عندها واحد النظرة باش انها تخلي هاد الكاليتي ستابل او لا تزيد في الكاليتي، المهم ما تنقصش على الكاليتي. اوكي، عندها لوبجيكتيف دو ديلي، انا لونتربريز كيخصها تحترم الوقت اللي دايره مع الكليان، لان مثلا ملي كتجي شي شركه اللي نعتبروها كليان كتشري من عند هاد الشركه ديالنا، كدير واحد الكونطرا دو فون. داك الكونطرا دو فون كيكونوا فيه كاع لي كلوز، امتى الشركه غدير لا ليفريزون ديال داك البرودوي، شحال الثمن ديال الترونسبور، شحال غتحسب عليها الشارجومون ديشارجومون، كاع داكشي كيكون في الكونطرا. دونك هذاك لو ديلي ديال ليفريزون، يعني لا دات ديال ليفريزون، كيخص الشركه تحترمو. باش غتحترمو كيخصها تنتج لينا البرودوي في الوقت، الكونتيتي اللي طلبها داك الكليان تنتجها في الوقت. علاش؟ باش لونتربريز اول حاجه تبقى زوينه مع داك الكليان وغيبقى يتعامل معاه ديما لانها كتحترم الوقت وكدير معاه التسهيلات، وكذلك باش تفادى لي بيناليتي دو غوطار، لان الشركه الا تعطلات وداك الكليان محلفها فيك غيرفع عليك دعوه تخلص بيناليتي دو غوطار، لان هذيك الكونطرا دو فون كيخصها تحترم. اوكي، عندها لوبجيكتيف دوكو ان لونتربريز كيخصها تبرودوي الماكسيموم ديال لي برودوي باقل تكلفه. اوكي، قالك لونتربريز cherche à minimiser les coûts de production unitaire en vue de pratiquer des prix compétitifs avec le respect de l'objectif qualité. بمعنى ان الشركه كيخصها تقلل من لي شارج ديالها، وانها تدير واحد البري لداك البرودوي اللي منافس لي زوتر كونكورون اللي نفسهم في الاثمنه، وفي نفس الوقت تخلي نفس الكاليتي. يعني ماشي حيت صافي نقصت مثلا في الثمن ديال البرودوي تنقص الكاليتي، لا، خص الكاليتي تبقى والبري يهبط شويه باش تولي الشركه كتنافس لي زوتر كونكورون. عندنا اوبجيكتيف دو فليكسيبيليتي، l'entreprise doit avoir une capacité d'adapter les processus de production aux divers changements pouvant affecter les caractéristiques techniques des produits fabriqués. بمعنى ان لونتربريز كيخصها تكون فليكسيبل. شنو هي فليكسيبل؟ هي مرنه. وقال لك كيخصها تادابتي البروسيسوس دو برودكسيون. شنو هما لي بروسيسوس دو برودكسيون؟ هما دوك المراحل اللي كدوز فيها الماده الاوليه حتى كتولي لنا برودوي فيني. يعني هادوك المراحل يقدر يطرا شي عطب في شي ماشين، اولا مثلا البيرسونيل يدير اضراب ولا تحبس الخدمه. دونك هنا الشركه كيخصها تكون فليكسيبل، يعني تحاول ما امكن وفي اقصى سرعه باش انها تحل داك المشكل باش تكمل الخدمه ديالها. سواء مثلا البيرسونيل دار اضراب غتحاول تحل معاهم المشكل في اقرب وقت بانها تموتيفيهم، يعني تعطيهم دي بريم، تطلع عليهم مثلا في الصالير واحد شويه، تشجعهم باش انهم يرجعوا يخدموا في الوقت، ما يضيعوش وقتهم. وفي حاله لي ماشين مثلا تكون عندها ديجا دي ماشين في ستوك، مثلا عندها دي ماشين باش كدير لا برودكسيون، توجد مثلا شي جوج اولا ثلاثه اولا بلوتو حتى خمسة أربعة ستة حتى 10 ديال لي ماشين سوكور يحطوهم في ستوك. بحال مثلا بيسي، نتا خدام بيسي مثلا كدير الكونطابيليتي ديك الشركه، خدام في البيسي ديالك، داك البيسي خسر، واش غايقول لك اسمح لينا بلاتي نديرو الكوموند نصيفطو الفورنيسور ديالنا عاد يجيب لنا البيسي وعاد تسنى باش يتبرونشو، نتا عندك خدمه خصك ديرها؟ لا، كيخص ديجا يكونوا دي بوست اللي مخزنين باش اون فوا خسر شي بيسي كيحيدوا داك البيسي ويحطوا لك بيسي جديد نتا تكمل خدمتك. ديك الساعه هما بغاو يصلحوا داك البيسي صلحوه، بغاو يشريو بيسي اخر دبروا راسهم. المهم انت الخدمه ديالك راك كتكملها في داك النهار، ما غتقولش ليهم حتى الغدا ونكمل الخدمه، اصلا هما ما يبغيوش. يعني حتى هما كيديروا الحساب ديالهم. وهذه هي الفليكسيبيليتي، يعني الشركه كيخصها تكون مرنه، يعني تادابطا مع كاع لي بروبليم اللي يقدروا يطراو ليها في البرودكسيون. وهذا ما كان، ومازال غندير جزء ثاني اخر اللي غنهضر فيه على لي مود دو برودكسيون، وجزء ثالث اللي غنهضر فيهم على نسيت على العنوان صراحه. المهم مازالين جوج ديال لي بارتي وهذا هو اولهم. وما تنساوش تدعموني بجيم وتبارطاجيو لاني باغي نوصل لي سبسكرايبرز بزاف، لان الا وصلت سبسكرايبرز بزاف لي فيو غيتزادوا، الا تزادوا لي فيو غنولي نبقى نحط بزاف ديال لي فيديو في السيمانه. وهذا ما كان، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله.